السلام عليكم. مرحبا بكم مره اخرى في لاشين ديالنا اي تي كورس اتش اي. الكور ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون على الروتاج ديناميك. سبق لينا هضرنا على الروتاج ستاتيك وعندنا فيه جوج ديال لي فيديو اللي غادي نكون حاط اللين ديال لي فيديو ديالهم في لا ديسكريبسيون. اليوم قلنا غادي ندويو جوست على الروتاج ديناميك وبالضبط على واحد البروتوكول اللي داخل في الروتاج ديناميك كيتسمى ريب بي ولا روتين انفورميشن بروتوكول. هذا البروتوكول هذا كيتسمى بروتوكول افيكتور دو ديستانس. افيكتور دو ديستانس يعني ان اليد ديال هذا البروتوكول هذا الروتور كيحدد شوما من غادي يدوزو لي باكي، ولكن كيعتمد على واحد المرجع ديالو. داكشي علاش كيتسمى افيكتور دو ديستانس. اي بروتوكول افيكتور دو ديستانس كيعتمد على نومبر دو سو، يعني تكون مثلا عندك بزاف ديال الطرقان. هادشي في الروتور لوجيكمون عندنا بزاف ديال الطرقان مثلا باش نوصل انا الباكي ديالي لواحد الريزو. لو ميور شوما بالنسبه للروتور الا كان مخدم البروتوكول ريب هو الطريق اللي غادي يدوز منها وغادي يكونوا فيها المينيموم ديال لي روتور، يعني شحال من روتور غادي نقز. هذاك هو اللي قصت به انا النومبر دو سو. الماكسيموم ديال لي سو اللي يقدر يدير البروتوكول ريب هما 15 روتور. الا نقص 15 روتور الباكي ما عمرو غادي يوصل، تيحبس في الروتور كانز. المهم واحد الحاجه اخرى عاوتاني على الريب هي لا ديستانس ادمينستراتيف. لا ديستانس ادمينستراتيف ديال الريب هي 120 120. ديال ستاتيك كنا دوينا عليها قبل كانت هي واحد. المهم الريب عندنا فيه ثلاثه ديال الانواع ولا ثلاثه ديال لي فيرجيون. مثلا كاين الريب والريب في 2 والريب ان جي. الريب ان جي هذا غادي نحيدوه لينا لحقاش الريب ان جي خاص بلي بي في 6 غندويو عليه في الفيديو الجاي. اليوم غندويو على الريب والريب في 2. شنو الفرق بيناتهم؟ الريب عادي يعني ماشي الريب في 2 كيخدم مع لي ريزو كيتسمى كلاس فول، يعني لي ريزو اللي معروفين مثلا كلاس ا /8 بي 16 سي 24. دونك الا كانت الطوبولوجي ديالي فيها هاد لي ريزو هادو كوك غادي نخدم الريب عادي. الريب في 2 ولا الريب فيرزيون 2 تنخدمو الا كنت خدام بلي سو ريزون، يعني كنكون مثلا درت واحد لادريساج بالفي ال اس ام وغادي نجي نطبق الريب اوبليجي انا نخدم بالريب في 2 لحقاش الريب في 2 هو اللي كومباتيبل ولا كي اكسبتي الفي ال اس ام كما غادي نشوفو في الطوبولوجي عندي هنايا. دونك انا ديجا موجود الطوبولوجي صايبت كونفيغورت لي زانترفاس عطيت لي زادريس لي زورديناتور. الا لاحظنا هنايا لي ريزو باش خدام غادي نلقاو بلي كلهم سوسون دي سو ريزو. الا لاحظنا /27 /30 /30 /28 /29 انايا 172 نورمالمون راه كلاس سي جو ميكسكيوز كلاس بي. هنايا 10 و8 راه باينه كلاس ا 192 192 كلاس سي. ولكن فاش كنجيو نشوفو لي ماسك ديال سو ريزو كنلقاوهم مختلفين ولا تنلقاو كيما تنقولوا خدمنا بالفي ال اس ام. دونك فهنايا اوتوماتيكمون الا جيت الكونفيغوري هاد الطوبولوجي هادي راني اوبليجي اني نخدم الريب في 2. لو كنت ما مخدمش لي سو ريزو غادي ندير الريب في 1 وما كاينش شي فرق ما بين الريب في 1 والريب في 2 في الكونفيغوراسيون ديالهم. ساهله جوست فاش كتجي تدخل البروتوكول ديال الروتاج ديالك كتكتب لا كوموند باش كتاكتيفي الروتاج ريب. من بعد اذا كنت غتخدم ب في 1 ما كدير حتى حاجه كتدخل نيشان دوك لي ريزو ديالك. الا كنت غتخدم الفيرزيون 2 اوبليجي انك تكتب فيرزيون 2 وغتبرك في اونطري وغادي تدخل لي ريزو ديالك تو سامبلومون. قبل ما نبداو في الكونفيغوراسيون ديالنا غادي نفيريفي الكونفيغوراسيون ديال لي زادريس اي بي من الروتور 0 للروتور 1 ومن الروتور 1 للروتور 2. فوالا من البي سي 2 للروتور 2 سكسسفول، من البي سي 1 للروتور 1 ومن البي سي 0 للروتور 0. دونك دابا لوبجيكتيف ديالنا هو انني صيفط الباكي من هنا لهاد البي سي هذا وخصو يوصل. صيفط الباكي من هاد البي سي لهاد البي سي يوصل ولا عكس صحيح، ولا من هاد البي سي 2 للبي سي 1 وبيان سور خصو يوصل. يعني
حتى من هنا لهنا راه ما غاديش يكون خدام. فوالا دونك كما قلنا ان الروتور كيحدد الشومان اللي غادي يدوزو منو لي باكي الي ديال لا طابل دو روتاج. وانا متاكد الا دخلت دابا على لا طابل دو روتاج غادي نلقى كاع لي روتور ديالي كيعرفو جوست دوك لي ريزو اللي ديريكتومون كونيكتي معاه. يعني باش نصيفط باكي من ريزو لريزو اوبليجي انني نستعمل الروتاج. غادي نبدا بهذا الروتور 0 نيبل كونفيغور تيرمينال. لا كوموند باش غادي ناكتيفي البروتوكول دو روتاج ريب هي روتر ريب. فوالا هنايا اول حاجه كندير هي كنلاحظ لي ريزو اللي عندي. دونك حنا قلنا هادو كيتسموا كلاسليس يعني سو دي ريزو. دونك تو سامبلومون خصني ناكد للروتور بلي انا غادي ندخل لي سو ريزو، يعني انا خدام بلي سو ريزو، ولا غادي ندير ريب فيرجن 2 اللي خاص بلي سو ريزو. دونك اوبليجي انني ندير فيرجن 2. فوالا من بعد كنكتب لا كوموند نيتورك اللي كنقصد بها الريزو بيان سور. نيتورك بما انني في هذا الروتور هذا يعني نيتورك تندخل لي ريزو اللي ديريكتومون كونيكتي معايا، والبروسيسوس ديال الروتاج هو اللي كيتكفل بلي ميزاجور. هو غادي يصيفط لهذا الروتور هذا سلام انا الروتور فوازان هذا الريزو ديريكتومون كونيكتي معايا. نفس الشيء عاوتاني غادي يصيفط له ميساج سلام انا الروتور فوازان ديالك ها لي ريزو اللي كونيكتي معايا. نفس الشيء عاوتاني غيديروا هذا الروتور هذا اللي هنايا. دونك نيتورك وغنبدا وي 8 0 اونتر هو الريزو الاول. عاوتاني جو ميكسكوز نيتورك 0. فوالا وانا ساليت من هاد البلاصه هادي اكزاكت. من بعد نجي عاوتاني لهذا الروتور هذا نفس القضيه enable configure terminal router rip version 2 وغادي ندخل لي ريزو اللي ديريكتومون كونيكتي نيتورك نيتورك 10 1 0. عاوتاني نيتورك 92 260 جوج 7. فوالا اكزاكت. من بعد غادي نجي لهذا الروتور هذا عاوتاني enable configure terminal router rip version 2 نيتورك 10 1 0. عاوتاني نيتورك 16 1 0 اكزاكت. فوالا دابا ساليت البروسيس ديال الروتاج ديالي. شنو غادي ندير؟ غادي نحاول ندير فاست فورورد تايم باش نصرفي دوك الميزاجور اللي كيدوزو ما بين الروتور، وغادي ندخل طابل دو روتاج شو اي بي دو شو اي بي روت. فوالا غادي نجي نشوف لي ليني اللي عندي. دونك غادي سي او ال دوينا عليهم قبل ما غاديش نعاودو نهضر عليهم من بعد ديال لي ريزو اللي ديريكتومون كونيكتي. الحاجه الجديده اللي تتبان ليا هي ار. الا طلعت الفوق ار كنلقى ار كتسينيفي ريب. واخا الا جيت شفت هنايا غادي نلقى عندي داك الريزو اللي دخلت هنا /30 وهنا /8. دونك عندي 10 و عندي 172 16 ديال هذا الريزو اللي هنايا. عندي 172 168 جوج وكاملين غتلقى فيا الا بغيتي تمشي لهذا الريزو هذا دوز من هاد الانترفاس هادي. هاد الانترفاس هادي
هي عاوتاني هنا، هي عاوتاني هنا، و 8 جوج جو بونس كو هي ديال هاد إلا درتو لهاد الانترفاس سريعة هادي. دابا إلا جيت نتيستي البينغ من هنا سكسسفول، ها هو سكسسفول عاوتاني. فوالا دونك الروطاج ريب ديالي هو خدام. كنتمنى يكون عاونكم هاد الفيديو هذا، و الا كان شي تساؤل بيان سور مرحبا به. الا ما مفهومش شي حاجه نعاود نشرحها مره اخرى، مكاين حتى شي مشكل. شكرا بزاف، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي يكون على الريب ان جي في البي في 6. Raindrop, drip, drop top, top smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that. Cooking up, open the crock pot.